أساطير الرعب. النداهة. النداهة هي أسطورة ظهرت في مصر، حيث أنها امرأة تتميز بجمال فتان تغوي به الرجال، ومن مميزاتها أنها تظهر في منتصف الليل وهي مرتدية لباس أبيض، وتظل تنادي باسم الرجل الذي تجده، وعندما يرى الرجل وجهها الجميل يظل يتبعها حتى يختفي، ولا يجد أهل القرية له أثرا ولا يعثرون حتى على جثته. ويقال أن الطريقة الوحيدة للنجاة من هذه المرأة الشريرة هي رش الملح عليها. الغولة. الغولة أيضا من الأساطير الأكثر رعبا في الشرق، وهي أنثى الغول، وتتميز الغولة بأنياب حادة وجسم آدمي، ولكن قدميها مثل قدمي الحمار. وفي القدم كانت الأمهات تخوف أطفالهن بالغولة، قائلات لهم أنه إذا خرجوا وقت الظهيرة أو ابتعدوا عن المنزل فسوف تمسكهم الغولة وتذهب بهم إلى كوخها لتأكلهم. لكنني أعتقد أن الغولة لا تلتهم الأطفال فقط، بل أظنها تلتهم كل جسم آدمي تطاله يدها. ومن القصص القديمة أن امرأة كانت ذاهبة إلى مكان ما وهي حاملة ابنها، وحين حل الليل غلبها النعاس وأجهش ابنها بالبكاء، فبدأت تبحث عن مكان تنام فيه، ووجدت كوخا صغيرا لم يكن سوى كوخ الغولة. لكن تلك الأم المسكينة لم تكن تعلم، فطرقت الباب وفتح الباب من تلقاء نفسه، ووجدت الغولة تطبخ الحساء، فقالت للغولة: هل أبيت عندك ريثما يحل الصباح فأكمل طريقي؟ فأجابتها الغولة: نعم، لا مانع لدي، تفضلي. فدخلت المرأة ونظرت الغولة إلى ابن السيدة وطعمت فيه، أخذت تحدق فيه كأنه وجبة لذيذة. وبعد أن تناولوا العشاء حتى وقت النوم، فقالت الغولة بصوت بشع: أعطني ابنك لكي ينام بجانبي. فأعطت السيدة المسكينة ابنها للغولة، بعدما رأت قدميها مثل الحمار المسكينة وخافت منها. لكن تلك السيدة كانت ذكية، فقبل أن يحل الفجر استيقظت وأخذت ابنها وانطلقت مسرعة خارج الكوخ. وحين طلع الصباح استيقظت الغولة ظنا منها أنها ستأكل وجبة دسمة، لكنها لم تجد لا الأم ولا الابن، فعلمت أن المرأة قد احتالت عليها وظلت تصرخ وحدها كالمجنونة. وهذه القصة منتشرة ومعروفة في المغرب. ثالثا، عروس البحر. هناك العديد من الحكايات والقصص عن هذه المرأة التي يطلق عليها باسم عروس البحر، وعند ذكر اسمها يظن البعض على أنها شخصية لطيفة ورقيقة، لكن اسمح لي أن أخبرك بأنك على خطأ. فبحسب الأساطير لا تقل عروس البحر شرا عن النداهة، فهي تخرج من أعماق البحر لتجلس فوق حجر وتمشط شعرها، وعندما يراها البحار أو الصياد تغويه بجمالها فيقترب منها، فتدخل هي إلى البحر فيتبعها كالمسحور، وهناك داخل البحر تلتهمه وتمزق جسده حتى يصبح ماء البحر أحمر بدمه. طبعا الكل يعتقد أن عروس البحر هذه مجرد خرافة، ولكن انتشرت في الآونة الأخيرة صور ومقاطع فيديو جعلت الكثيرين يعيدون حساباتهم بشأن عروس البحر. وهناك مقطع فيديو صوره أحد الشباب بالقرب من أحد السواحل الأمريكية تظهر فيه عروس البحر. وفي الأخير أسطورة عيشة قنديشة. تعد عيشة من أكثر شخصيات الجن المعروفة في التراث الشعبي المغربي، حيث تتناولها الأغنية الشعبية، ولديها عدة أسماء، منها عيشة مولاة المرجة أي سيدة المستنقعات، وعيشة السودانية، ولالا عيشة. ولقد تناولها البرنامج المغربي والذي كان يتناول في أول حلقة قضية عيشة قنديشة. ويقال أيضا أن عند نطق كلمة قنديشة تجلب اللعنة لكل من نطقها. وتتميز عيشة بوجه جميل ورائع وشعر أحمر وفستان أبيض، لكن قدميها مثل قدمي الماعز، وهي أيضا لديها القدرة على التحول مرة لعجوز شمطاء ومرة لمرأة حسناء، وتكون في المقابر مرتدية لباسا أبيض طويل يخفي قدميها وذيلها. وهناك قصة غير مشهورة عنها لكن موجودة فقط في المغرب. هذه القصة تقول بأن عيشة كانت امرأة حسناء متزوجة، لكن بعدها أصبحت امرأة أرملة، وفي اليوم الثاني من موت زوجها تزوجت من أحد أصدقائه، وأصبح الناس يكرهونها وأصبحت مشوهة القدمين. ولكن هذه مجرد خرافة، أما قصتها الحقيقية فالله الوحيد الذي يعلم بحقيقتها. في النهاية نتمنى أن يكون قد نال إعجابكم الفيديو، ونرجو من كل المتابعين مشاركة الفيديو مع الأصدقاء والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للتوصل بكل جديدنا. شكرا لكم ودمتم في رعاية وحفظ من الله.